هو الكرتون أثر معاكم في حاجة؟ حبيبي ساذج ساذج طول عمرك. طيب هل أفلام ديزني لايف أكشن حلوة؟ السؤال الصح، هل أفلام ديزني لسه حلوة أصلا؟ بعد اذنك يا ناس اشجان اساليه كده اذا كان متاكد من اللي هو بيقوله ده. This boy Ivry Yes, his bone structure is perfect. بيقول لك جمجمته لوز اللوز والشاسيه بتاعها حنين، هتطبق معانا على اي قالب وبسرعه. حلقة النهاردة هتعتبر نقاش مفتوح، أتمنى إن أنت تشاركني فيه في الكومنتات وتعمل اشتراك وتخلينا نوصل 1000 مشترك في أقرب وقت. وهنتكلم النهاردة عن فيلمين في حلقة واحدة، فيلم ليلو أند ستيتش وهاو يو ترين يور دراجون، وبمناسبة إن الفيلمين اتوفروا أخيرا للمشاهدة المنزلية. يا مصيبتي. والصراحة بعد كمية أفلام لايف أكشن كانت سيئة أوي، يعني أنت أكيد مش هتروح تتفرج على الأفلام دي في السينما يعني ممكن اقول حاجه؟ لا اتفضل. انا حاسس ان انتوا زعلتوا. لا والله معلش، اصل انا صريح طول عمري، حتى تلاقيني مكروه في المجتمع. والله بيكرهوني في المجتمع يا عم. أنا ما تقنعنيش إن السمرة حلوة دي سنو وايت، وإن الآسيوية دي مولان، والباشا ده سيمبا. ديزني كانت عمالة تحلب أفلامها القديمة وتقدم لها كمان معالجات سينمائية لايف أكشنية خروية مفيش بعد كده. حلو قول يا حلو قول. وده ظلم الفيلمين جدا، وخصوصا إني كنت أتوقع إن هم ينجحوا بشكل كبير جدا لو هم دي أول أفلام لايف أكشن متاخدة من أنيميشن تطلع للنور. بيستعبط. بص أنا هبقى صريح معاك، من حيث المؤثرات البصرية والسي جي آي والإخراج في الفيلمين دولت أبدعوا وفكروني بثلاثية سونيك. يا جماعة ثلاثية سونيك حلو، بس اختلاف الاستوديو واختلاف التوجه الفني اللي في ليلو وستيتش وهاو تو درين يو دراجون هتوريك قد ايه ديزني بتظلم افلامها. ديزني حرفيا بتزني في افلامها. الله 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 الله. قرر ان هو يعمل معالجة سينمائية لفيلم ليلو اند ستيتش، وكأن القصة كانت محتاجة تعديل اصلا، بس هنقول ماشي، احنا في الاول وفي الاخر بنعمل. اصل انا بعيد عنك، فقدت شغفي. فقدت شغفك؟ قاليش انت لدغه في الريح. والنبي انت عسل. بس تغير النهاية ليه يا كافر؟ المشكلة مش في تغيير النهاية، انت بالشكل ده غيرت مضمون القصة. ليلو اند ستيتش فيلم بيتكلم عن أهمية العيلة وإن الأفراد اللي فيها مهمين لبعض. يا جماعة كفاية مشاعر بقى بجد، أنا هعيط مش قادرة. ليه النهاية دي ليها لحظتها اللي تخلي المعنى ده حقيقي في الأنيميشن، طب انت كاسر المعنى ده وتجرده من كل المعاني الإنسانية بتاعته في النهاية اللي انت حطيتها في الفيلم اللايف أكشن. الفيلم حلو بس تيجي تقفله بالشكل ده، فباي باي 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 لكل اللي انت عملته. السلامة باي باي، مش معايا في الجاي. والعكس في فيلم هاو يو ترين يور دراجون، الفيلم حلو، حزوقة رائع، فيلم ممتع أوي، بجد المؤثرات والأنيميشن ومشاهد الطيران من أفضل ما يمكن. حلوه يا ولا ايه ده ثبتني، صدقتك واقتنعت. ممكن الفيلم كمان قرر ان هو بعد المعالجة السينمائية ان هو يفضل متمسك بشكل كبير قوي بأصله من الانيميشن او الكرتون او ايا كان المسمى بتاعه، ما يغيرش مضمون القصة ولا الأحداث، بس هو خلاها واقعية أكتر عشان تناسب جمهور العصر الحالي وتناسب فيلم لايف أكشن، فطلع فيلم بيرفكت. وده الفرق ما بين ديزني اللي عندها أقوى أفلام أنيميشن وأي استوديو تاني أفلامه أقل بكتير جدا من ديزني، بس هو بيحترم أفلامه. انت يا ابني سامي يا جمال. يا ابن الرقاصه. الفكرة إن أنت عندك ليلو أند ستيتش ولا باز يطير ولا كنا 4 بصراحه، كنت انا وابراهيم وبيومي وبلبل وباهر وبحسن. دول 5. ما ابو حسن جه متاخر. الفكرة في إن أنت مش محترم المنتج الأصلي بتاعك، الفكرة بتاعتك إن أنت مش قادر كمان تحترم الجمهور القديم، فأنت بتغيرها عشان تبدأ تكسب جمهور جديد. أنا كان رأيي إن فيلم ليلو أند ستيتش فيلم حلو جدا، ولكن النهاية دمرت كل حاجة. فيلم هاو يو ترين يور دراجون هو أفضل فيلم أنيميشن اتعمل لايف أكشن لغاية دلوقتي. يا ابن اللعيبة يا فاجر،
انا معاك يا نجم في المصلحه دي. هسيبك تقول رأيك في الكومنتات. انا شخصيا مش بحب النوعية دي من الافلام، بس لو هتتقدم بالشكل بتاع هاو ترين يور دراجون انا موافق جدا وهتفرج عليها جدا. قول لي رأيك، اعمل لايك، اشتراك في القناة، خلينا نوصل 1000 مشترك، و see you in the another video.